السلام عليكم. دونك اليوم غادي نشوفوا لي انسكريبسيون بالنسبه الفيديو اللي فات شفنا صحاب ليسونس بروفيسيونيل. دابا غادي نديروا الناس ديال الماستر. دونك الناس اللي عندهم باك بلس 3 عندهم ليسونس باغيين يديروا ماستر، سورتو الناس اللي ساكنين في طنجة والنواحي ديال طنجة، ولا اللي يقدر يديبلاصا ويقرا في طنجة. المهم النصيحه اللي نقول لكم حاولوا كاملين تدفعوا الماستر. ما تقوليش انا عندي 11 لا ما ندفعش، كاملين دفعي، ديري السبب والكمال على الله كيف ما تيقول. دونك باش ندفعوا كيفاش وعلاش، غادي جميع الاسئله ديالكم اللي كتسولوني غادي تلقاو الاجوبه ديالها هنايا. دونك اول حاجه كنكتبوا لونيفرسيتي عبد الملك السعدي اللي فيها فاكولتي دي سيونس وفيها فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك وفيها لاناس فيها جميع لي فاكولتي اللي فيها. دونك جمعهم لونيفرسيتي عبد الملك السعدي في الجهه ديال طنجه. دونك ملي كندخلوا ليها بحال هكا كندخلوا للسيت ديال لونيفرسيتي وكنهبطوا في لاكونيت كنلقاو الكونكور داكسي او ماستر. هنا عندنا الديلي ا ايتي برولونجي. نورمالمون كان الديلي غيتسالف لو 24 سبتمبر، دونك دابا تزاد حتى لو 28، زادوا 4 جور في الديلي. يعني كاملين حتى واحد ما يضيع الفرصه ويدير لي انسكريبسيون ديالو في لي ماستر ويعرف يشوازي لي شوا ديالو باش تكون عنده واحد لا فورماسيون اللي يقدر يكمل فيها ويقدر يجيب فيها دي بون نوت. دونك فوالا غادي نبركو عليها وغادي ندخلوا ليها. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا دايرين اون روج باللي دونك لاغي دو لانسكريبسيون غادي تكون في 28 سبتمبر. دونك فوالا السيت من غادي ندخلوا. السيت هو هذا اللي كدير فيه لانسكريبسيون ديال الماستر، سيت الماستر. دونك لا كانديداتور هي هذه، فاش كنكليكيو عليها كتعطينا هنايا عندنا الحق اننا نختاروا دو فيليير دو لونيفرسيتي او ماكسيموم. سا فيدير نقدروا نختاروا فيليير في واحد لا فاكولتي وفيليير الاخرى في لا فاكولتي اخرى. دونك هنا الكالندريه كيف ما قلنا حتى ل 28 ها هي زادوها، و لي فيليير هما هادو اللي كاينين هنايا. دونك غادي نحاول نشرح لكم هاد لي ليست دي فيليير، خاصكم تصنتوا مزيان باش تعرفوا تختاروا اشنا هي الفيليير اللي غتجي مع الدومين ديالكم وشنا هي الفورماسيون اللي تقدروا تدفعوا ليها وتقدروا تقراو فيها وتكون عندكم لا شونس انكم تقبلوا فيها. داك الاختيار العشوائي ما كاينش لاش، يعني الواحد يعرف اشنو يختار ويقرا مزيان ويقلب عاد يختار. فرصه كتجي مره واحده في العام، دونك بلا ما يضيعها الواحد. دونك هنا كنشوازيو ليتابليسمون اللي بغينا نقراو فيها. هنا عندنا بزاف ديال ليتابليسمون، عندنا لا فاكولتي دي سيونس تطوان، عندنا ان اس تطوان، عندنا فاكولتي دي ليتر اي دي سيونس هيومان تطوان، وعندنا فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال تطوان، وعندنا فاكولتي اصول الدين تطوان، وعندنا فاكولتي بولي ديسيبلينير ديال العرايش، وعندنا ايكول سوبيريور روا فاد دو تراديكسيون طونجي. هادو الناس اللي عندهم اجازه في لونجلي يدفعوا لهادي. وعندنا فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال طنجة. دونك نبداو بلا فاكولتي دي سيونس. بالنسبه للناس اللي عندهم ليسونس بلا سيونس وباغيين يديروا الماستر، دونك غادي يختاروا فاكولتي دي سيونس شادين باغ اكزومبل اس ام ا، اس ام اي، اس في اي، بي سي جي، ميب، اي حاجه. دونك تو سكي سيونس كاع لي فيليير لي سيونس يقدروا يدفعوا هنايا في هاد لا فاكولتي دي سيونس. فوالا دونك الدبلوم كنختاروا واش ماستر سبيسياليزي ولا ماستر. ثاني بزاف ديال الاسئله كنشوف اشنو الفرق ما بين ماستر اي ماستر سبيسياليزي. دونك هو ما كاينش شي فرق، يعني كيتبقى غير السميه. ميم ملي كنقولوا سبيسياليزي يعني عندك فيه حدود قليله انك من بعد ديري دكتوراه، واخا ماشي قليله مي بون تقدري ديريها مي وتقدري ما ديريهاش. دونك على الرغبه ديالك، الا بغيتي تكمليها وتبعتي الهدف ديالك دونك غادي توصلي لها ان شاء الله. سينو ديري ماستر فوندامونتال، هذاك الماستر هذاك كديري واحد ستاج سوا في واحد لونتربريز سوا في لابو د لا فاك فين ما كان داك ستاج تقدري تكملي دكتوراه من بعد. دونك الفرق اللي بيناتهم هو الماستر سبيسياليزي عندك حدود قليله انك ديري دكتوراه، باغ كونطخ الماستر عادي تدير الدكتوراه. والماستر سبيسياليزي اللي هو كيهيئك لسوق الشغل، يعني ديريكتومون كتلقى فرص شغل كثار. كيف ما في الماستر العادي تقدر تلقى فرص شغل، الواحد خاصو يقلب
كي شيرش تروف كيف ما تيقولوا. دونك فوالا حنا نبداو بماستر هي الاولى. دونك فوالا لي فورماسيون اللي عندنا د الماستر كاين الشيمي، كاين تيليكومونيكاسيون، كاين ماتيماتيك اي ابليكاسيون، كاين فيزيك اي تكنولوجي. دونك فوالا المهم قبل ما نختاروا اي ماستر كندخلوا لا فيش تكنيك، ضروري هاد لا فيش تكنيك كنتيليشارجيوها كنجيو كنقراوها سطر بسطر، يعني ضروري خصنا نعرفوا حيت ابارتيغ منها كنعرفوا واش عندنا الحق ندفعوا ولا لا، واش عندنا الحق اننا نقراو فيها، واش عندنا حدود ان نديروا فيها، واش نقدروا نديروا، شنو هما لي موديول اللي غادي نقراو، الديوغي اللي غنقراو، يعني اي تساؤل عندك على داك الماستر غادي تلقاه في ديك لافيش. دونك فوالا ملي تيليشارجيناها هنايا هيا طلع لينا فوالا. ها هي لافيش ديالنا، يعني هنايا كاينين لي زوبجيكتيف ديال لا فورماسيون، هنايا عندنا لي كومبيتونس فيزي اي ديبوشي، وهنا عندنا البوبليك سيبل، ça veut dire le public cible, les conditions d'admission. عندنا les étudiants ayant licence fondamentale SMC هيا و licence chimie و diplôme équivalent اللي عندهم الحق يدفعوا هنايا، ما يجيش شي واحد بيولوجي ويدفع هنايا. دونك ضروري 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 تقراو هاد الفيش هادي باش تقدروا تختاروا لي فيليير اللي بغيتو. دونك هنا دونك هنا الكونكور راه دايرين كيفاش، يعني غادي يديروا étude de dossier à partir des mentions اللي عندكم، à partir des nombres d'années d'études ou à partir des semestres. donc pour test écrit غالبا كيكون QCM et expression libre. هادشي يقدر يكون à distance كما يقدر يكون présentiel. دونك هادشي كامل غادي تعرفوه ان شاء الله ملي غيبداو يديروا هاد لي ريزولطا، راه غنبدا نحط لكم دي فيديو، مي هادشي هذا تبقى تعرفوا اشاك فوا خاصكم تدخلوا تطلعوا في لي سيت. نرجعوا فين كنا. دونك ضروري تقرا لي فيش تكنيك. نمشيو باغ اكزومبل لا ميم شوز الناس ديال ان اس 1 ديال لي ليتر ديال سيون جوريديك. نمشيو دابا ليكول سوبروار فيه الترادكسيون، يعني غنختاروا ماستر سبيسياليزي. هنا كاين غير ماستر سبيسياليزي، كاين ماستر واحد اللي عطينا اللي هو ترادكسيون كومونيكاسيون اي جورناليزم. الناس اللي عندهم شي ديبلوم اللي يقدروا يخولوهم يقراو هنا يدفعوا هنايا، تبارك الله هاد الفيديو باينه زوينه. نمشيو نقراو لا فيش تكنيك ديالها ونشوفوا شكون اللي عنده الحق انه يدفع لهاد الفيليير هادي ويكمل فيها الماستر ديالو. دونك فوالا. دونك عندنا لي زوبجيكتيف دو لا فورماسيون، خصك تقرا لي زوبجيكتيف كامل وتعرف شنو هما لوبجيكتيف ديال هاد الفورماسيون هادي، شوف واش انت مهتم بهاد الفورماسيون ولا لا. عندنا لي كومبيتونس اللي خاص يكونوا عندك، وعندنا لي كونديسيون داكسي. دونك فوالا لي كونديسيون داكسي اللي هما اللي مهمين بزاف. دونك الماستر هذا ياك الدبلوم اللي كيدفعوا ليه هو دبلوم ريكونو ايكيفالون ان سونس هيومان اي سوسيال. دونك شاك اي واحد عنده هاد الدبلوم هذا يقدر يدفع هنايا. دونك بروسيدور دو سيليكسيون جو بونس كو راه لا ميم. دونك فوالا نمشيو نشوفوا d'autres facultés. Je vois par exemple la faculté lettres. Voilà, on dit le master. Donc هنايا voilà تبارك الله كاينين بزاف ديال لي فورماسيون. ندخلوا par exemple l'English ديال l'anglais. الناس اللي عندهم اجازه في الانجليزيه كيكونوا عندهم دي ماستر قلال. فوالا ها واحد كاين في لا فاكولتي د ليتر ديال تطوان. دونك فوالا ندخلوا نقراو هاد لا فيش هادي، نشوفوا شكون اللي عنده الحق انه يدفع ليها. كما كتشوفوا هنا نكبروا شويه الخط باش نعرفوا. دونك فوالا تو دائما كنلقاو لي زوبجيكتيف لي كومبيتونس لي ديبوش لا فورماسيون ايتترا. هنا كنشوفوا كيف ما كتشوفوا هنا لا بروسيدور دو سيليكسيون كاين ليتود دو دوسيي و ابليكاسيون بروسيدينغ and short listening. donc le prérequis خاص يكون عندك licence في l'anglais. voilà donc عندك 3 ans diplôme de licence في l'anglais يمكن لك تدفع لهاد الماستر هذا. فوالا دونك انا كنأكد على هاد لي فيش تكنيك ضروري ان الواحد خاصو يجي يشوف لي فيش تكنيك عادي يقدر يشوف الماستر اللي يدفع ليه، يتاكد من انه داك الدبلوم اللي عنده هو اللي يمكن ليه يدفع به لهذا الماستر عادي يختار. لا ميم شوز الماستر سبيسياليزي عندنا اوسي هنايا جوج ديال لي فورماسيون.
من بعد كتجيو ملي كتعرف راسك اشنو باغي تختار، كتجي الكونديداتور، كدير سانسكرير، كتبع كتعمر هذا الشيء هذا كامل. فوالا نتسنى كتجي كتعمر هذا الشيء كامل ديالك، لو نون لو برينون سين ايتترا. دونك كاين هنايا لي ريزولطا، نوت الباك ديال بروميير اني، دوزيام اني، تروازيام اني ديالك، يعني اس 1 اس 2 اس 3 اس 4. هنا لي شوا د فيليير عندك الحق كيما قلت لك تختار دو فيليير من هادوك لي فاكولتي كامله ديال لونيفرسيتي عبد الملك السعدي. وفي الاخر اخر ايطاب هي تيليشارجي اللي هم تانسيري ليهم البي دي اف ديبو دو دوسيي اللي كيكون فيه الباك وكيكون فيه ديبلوم الباك والغولفي دو نوت ديال الباك والديبلوم ديال ليسانس والغولفي دو نوت ليسانس ديال بروميير اني ودوزيام اني وتروازيام اني و لا كارت ناسيونال ديالك. وكديبوز ضروري تسكانيو داكشي مزيان ويكون باين مزيان، يكونوا لي نوت باينين، وضروري لي غولفي دو نوت يكون فيهم الكاشي د لا فاكولتي ولا ديال ليتابليسمون اللي قريتو فيها. يعني حاولوا هادشي ضروري يكون عندكم باش تكون عندكم حظوظ انكم تقبلوا في هذا الماستر ان شاء الله. من بعد كديروا لا فاليدي وكيطلع لكم الكونت ديالكم. الا بغيتو تعاودوا تموديفي عندكم الحق انكم تموديفيو، ولا بغيتو ديروا موديفيكاسيون في لا فيليير ولا شي حاجه خطاتو فيها عندكم الحق تموديفيو، مي هادشي كله افون لو 28 سبتمبر.